لانه المغرب منتخب اوروبي. الناس الريتم تك تك تك، وناس تجري وناس تقاتل، كل كوره يموتوا عليها، واحنا ما اخذين الكوره، ما درنا، ما تلانسا الاخر طلع دروا من غادي باش يسنتر، كان جيت وشوف السونتراج يوصل لك صحيح احسن كيان بوتو. علاش مش نحن كيفهم؟ علاش ما عندناش حكيمي مش متكون في البطوله المغربيه والا نتاج البطوله المغربيه؟ علاش ما عندناش حكيمي؟ احنا ما عندناش نفس اللاعبين نتاع المغاربه عندهم برشا ملاعبيه معناها تلعب في على مستوى عالي. اعطيني ايش عندك؟ ما عندك حد شيء. يا ودي عندهم المقارنه خلينا نقولوا زروق لا تجوز بينا وبين حتى كي نلعبوا كي نتفرجوا في المقابله كي نبداو نلعبوا عندهم اقوى رئيس جامعه في افريقيا، عندهم اقوى ملاعبيه معناها الافكتيف نتاعو كل يلعب في اوروبا، مدرب معناها كبير. في تونس صارت المقارنه نتاع اغزر المغرب كيفاش واغزر نحن كيفاش. سؤالي ليك، هل تجوز المقارنه لابروش اللي مشاو فيه التوانسه كان نوع ثم شويه غيره انه اغزر المغاربه كيف اغزر كيف ناسيونال نتاع المغرب كيف اغزر نحن كيفاش؟ هل تجوز المقارنه ولا هل عندنا نفس الملاعبيه ولا هل حضرنا نفس التحضيره ولا هل عندنا نفس المدرب؟ هات نخرج ونقولها بكل شجاعه، هل عندنا نفس لي بارامتر هذوما ولا وهل تجوز المقارنه؟ شوف كي انت تحب تقارن، عندهم اقوى رئيس جامعه في افريقيا، عندهم اقوى ملاعبيه معناها الافكتيف نتاعو كل يلعب في اوروبا، مدرب معناها كبير. نعم. يعني يعرف المنتخب المغربي، يعرف ايش قاعد يعمل، عمل معناها فريق، عمل منتخب بصراحه يعمل 66 كيف يفرج كوره. اهم حاجه انك تفرج الكوره. توانسه في شنو تقارنوا؟ معناها خلينا نقول البطوله المغربيه من افضل البطولات حاليا، هي والسعوديه من افضل البطولات. الناس قاعده تخدم على الرياضه التونسيه، ما نجيوش احنا ليله صلاله ونحبوا هكا الكره. يا اخي الكره راهي تكون فما تكون راهي متسطر، تعرف شنو تعمل بالضبط، تعرف شنو تعمل، تعرف شنو تمشي، تعرف شنو المدرب اللي تجيبه، تعرف الملاعبيه اللي تجيبه من اوروبا. يعني المغرب عنده اوكي كم هائل من الملاعبيه يلعبوا في اوروبا، لكن هو جاب افضلهم. علاش مش نحن كيفهم؟ علاش ما عندناش حكيمي مش متكون في البطوله المغربيه والا نتاج البطوله المغربيه؟ علاش ما عندناش حكيمي؟ القماش هذا مش ما عندناش، بعاد ياسر عليه. نحن عمار ميم با عندنا الربع نتاعو ولا الثمن نتاعو ياسر بعاد على الرشمه. اذا كان نجم نقارن واحد بالمغرب، علاش نحن بعاد؟ شوف اولا خلينا نقولوا احنا ما عندناش نفس اللاعبين نتاع المغاربه عندهم برشا ملاعبيه معناها تلعب في على مستوى عالي. احنا كي تشوف المستوى العالي نلعبوا فيه ابار السخيري يلعب في كولن في البوندسليغا. اعطيني ايش عندك؟ ما عندك حد شيء. يا ودي عندها ناس تلعب في البي اس جي، عندها ناس تلعب في اجاكس، عندهم ناس يعني. احكي لي في الصخيري وفي كولن وفي درجنا. المقارنه خلينا نقولوا زروق لا تجوز بينا وبين حتى كي نلعبوا كي نتفرجوا في المقابله كي نبداو نلعبوا عندك شي عندي وبرا. الناس الريتم تك تك تك، وناس تجري وناس تقاتل، كل كوره يموتوا عليها، والكنترول الصحيح والتكنيك الصحيح. مش كيف واحنا ما اخذين الكوره، ما درنا، ما تلانسا الاخر طلع دروا من غادي باش يسنتر، كان جيت وشوف السونتراج يوصل لك صحيح احسن كيان بوتو. طريقه التعامل يتكلموا نفس اللغه، عمار متواصلين مع بعضهم، يعرف خلفيه التفكير نتاعو، يعرف كيفاش يمس فيه الوطنيه، يعرف كيفاش يحفزه، يعرف كيفاش يقول له رانا فرد كاليبر انا وياك، راني انا زاد كنت لاعب ونجم ونعرف كيفاش نعامل النجوم، واليوم انا النجم الاوحد. اليوم المغرب اللي نحب نوصل له انه هذه النتيجه كان لابد انه يوصلها. يعني انا نختلف مع الناس، لولا المغرب ما قدمش الوجه هذا باش يكون فشل. عمار وقت اللي قال نبدلوا المراول تلقاه منتخب برازيل ولا منتخب الارجنتين. وتتذكر كلمه الايمان اللي هبطت، قلت لك راهو المغرب بشويه ايمان راهو قادر انه يمشي لقدام. ايمان وتقوى شكون شويه تقوى؟ ايمان صحيح، شويه ايمان بالمكتسبات، شويه ثقه في النفس نتاعو، في مدربه، في لاعبيه، ينجم يمشي لقدام. يعني عمل منتخب بصراحه يعمل 66 كيف يفرج كوره. اهم حاجه انك تفرج الكوره. توانسه في شنو تقارنوا؟ معناها خلينا نقول البطوله المغربيه من افضل البطولات حاليا.
انه حان الوقت للمنتخب الاوروبي هذايا، المنتخب المغربي الاوروبي، على مستوى اللاعبين وحتى على مستوى فكر المدرب، لانه وليد الركراكي كي تحل شويه تلقاه اللي هو خريج المدرسه الفرنسيه بامتياز، سواء وقت اللي كان لاعب تدرج في مختلف وعديد الفرق الفرنسويه، ولا وقت اللي كان زاد لاعب المنتخب المغربي لمده 9 سنوات كان هو لاعب ناشط في البطوله الفرنسويه. وحتى كي رجع حديثا، لانه التجربه حديث العهد بتجربه التدريب ده في 2014، تجربه التدريب اللي قادته الى الوداد ثم الى المنتخب المغربي. ايفوليسيون استثنائيه قام بها من الفتح الرباطي ثم الوداد والتتويج بالتشامبيونز ليج ثم المنتخب المغربي. لو او نيفو موجود عند وليد الركراكي من اللي كان لا ان اصبح مدرب. المكتسب اللي نحكيو عليه، الارث الثقافي الرياضي الكروي موجود عنده. شوف وين تكون، على يدين شكون، فين التلمذ، فين كان موجود. التجربه الدوليه ليه كلاعب وعمار يعرف 9 سنوات في المنتخب المغربي تكسبوا رؤية جديدة لكيفية التعامل في المسابقات القارية وكل المغرب القوية نتاع حاجي وكاماتشو وكل ليكيب هذيك. يكون بعد كي باش يجي هو بيجي الباب المدرب باش يستحضر كل الافكار هذيك، وحتى في التعامل مع اللاعبين. علاش قلت لك انا منتخب اوروبي، طريقة التعامل يتكلموا نفس اللغة عمار، متواصلين مع بعضهم، يعرف خلفية التفكير نتاعو، يعرف كيفاش يمس فيه الوطنية، يعرف كيفاش يحفزه، يعرف كيفاش يقول له رانا فرد كاليبر، انا وياك، راني انا زاد كنت لاعب ونجم ونعرف كيفاش نعامل النجوم، واليوم انا النجم الاوحد. اليوم المغرب اللي نحب نوصل له انه هذه النتيجه كان لابد انه يوصلها. يعني انا نختلف مع الناس، لولا المغرب ما قدمش الوجه هذا باش يكون فشل، لانه المغرب منتخب اوروبي. عمار وقت اللي قال راهو نبدلوا المراول تلقاه منتخب برازيل ولا منتخب الارجنتين. وتتذكر كلمه الايمان اللي هبطت، قلت لك راهو المغرب بشويه ايمان راهو قادر انه يمشي لقدام. ايمان وتقوى شويه ايمان صحيح، شويه ايمان بالمكتسبات، شويه ثقه في النفس نتاعو، في مدربه، في لاعبيه. نشوف بونو راهو الحارس الاول للمنتخب المغربي مش في الدوره ذي على امتداد سنوات، حارس متمكن. اللي نحب نقوله نهايه بخصوص المغرب انه ثم استثمار كروي حتى على مستوى اقناع اللاعبين باش انه يجيوا ويلعبوا معاك. وفره المغرب استرجع نفسه، خاصه انه ما لهوش برشا عمار. 2022 خرج من الانكار دو فينال في المسابقه الافريقيه وضد